السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير وفي احسن حال يا رب. موسم العنب بقى، كل عام وانتم بألف خير. موجود العنب دلوقتي جميل وسعره معقول. نعمل بقى منه الزبيب اللي احنا بنشتريه غالي قوي دوت، اللي هو الحباية الكبيرة. دايما يتقال ان دوت نوع مخصوص من العنب، او ان هو عنب مستورد او عنب. لا، هو مجرد ان الحباية بتاعت العنب تكون كبيرة بالشكل اللي انتم شايفينه ده. هي ديت ما شاء الله، بصوا حجم الحباية عاملة ازاي بتاعة العنب، كبير. وعشان كده بيديني اللي هو الحجم اللي انتوا شايفينه بتاع الزبيب. لما نيجي نشتري يقول لك الصغير بحاجة والكبير بحاجة. ما هوش عنب مخصوص ولا حاجة، كل ما في الحكاية ان هو حجمه بيكون اكبر شوية. برضو في زبيب فاتح اهوت زي ما انتوا شايفين، وفي زبيب غامق، ده حسب حباية العنب نفسها زي ما احنا هنشوف مع بعض ان شاء الله. هنبدأ بسم الله. احنا طبعا شايفين حباية العنب ما شاء الله، والعنب دوت انا جايباه عشان هتسألوني من مزرعة عنب بتورد للخارج. يعني هم يعني موردين بس للخارج، بس هم في جزء كده بيبيعوه للمحلي. بس هم بصراحة ما حبوش ان حد يصور معاهم، فانا ما قدرتش ان انا اصور. فلو انتوا عاوزين المكان انا هبقى اسيبه لكم، او حد يسألني عليه واقول لكم مكانه فين بالظبط. بغسله طبعا كويس، وبعدين حل على النار طاسة اي حاجة فيها مية، وفيها كل كوباية مية حط لها معلقة واحدة بس سكر، بيكون كمان حافظة. وكمان بحط عصرة ليمونة او نص ليمونة حسب الكمية اللي عندك، وبنحط معلقة زيت علشان بيدي اللمعة بتاعة الزبيب لما بيتعمل. هسيبه قد ايه في المية ديت؟ مش هقول بقى دقيقة دقيقتين تلاتة، لان برضو حسب حجم العنبة. اول لما تلاقي العنبة بدأت تنفخ معاكي كده او تشرب مية، خلاص كده تمام، هي مظبوطة. حطيتها على ورق زبدة على صينية علشان نبدأ نجففها. وده ورق الزبدة اللي بيتغسل نازل جديد، جميل جدا جدا يا جماعة، وفردته عليه. برضو دوت كان فيه جزء منه اصفر وجزء احمر، او يعني نص الحباية حمرا ونصها صفرا. ديت حطيتها لوحدها ودي حطيتها لوحدها. للأسف حصلت حاجة في الموبايل فطيرت معظم الفيديوهات. بس دوت فيديو من السنة اللي فاتت، كانت حباية صغيرة، اللي هو العادي بتاعنا، مش الكبيرة اللي أنا عملتها. فدوت بعرفكم بس إن الحمراء بتكون في حتة والصفرة بتكون في حتة. في طريقة تانية بقى لتجفيف العنب أو لعمل الزبيب. شايفين دوت عنقود العنب أصلا بتبقى فيه واحدة أو اتنين مجففين، يعني مستويين زي ما انتوا شايفين كده. فالطريقة دي ان انا بغسل العنقود زي ما هو بالظبط، مش بفرط منه العنب، وبيتعلق في مكان فيه هواء. بلاش شمس يا جماعة، اي تجفيف اي حاجة بلاش شمس. الشمس هتخليه يعفن وهيبوظ، خاصة الشمس القوية جدا والحامية قوي الايام دي. حطيه في البلكونة عادي وغطيه، بس بعيد عن الشمس، ما يكونش شمس مباشرة ابدا. يا اما تحطيه في المراوح، الدنيا حر وكلنا مشغلين مراوح، هيتجفف ويبقى تمام. الطريقة بقى ان انا اعلق عنقود العنب دوت واجففه زي ما هو عليه. هو طبعا بتبقى احسن طبعا، وبحتفظ بكل الفايدة بتاعة العنباية لاخر وقت في العنقود. لكن انا مش بحبها بصراحة، لان هو اما تتفرد يكون احسن واسرع كمان من انه يكون موجود في العنقود ده. دي برضو فيديو من اللي هو الكان الصغير، ان انا بتنيني كل يومين ثلاثة ابص عليه. لو لقيت واحدة ان هي بدأت تدبل ماشي، واحدة عاملة اقلبه اهويه عشان يوصل في الاخر للجمال ده. ده بقى عنب السنة دي اللي هو الكبير دوت. هو اخد بصراحة حوالي اسبوع، علشان برضو انا مش بعرضه للشمس خالص، وحطاه في المراوح. شايفين ما شاء الله بقى بعد ما تجفف حجمه كبير وجميل ازاي. دوت لما بنيجي نشتريه زبيب بنشتريه غالي قوي علشان حجمه، ويقعدوا يقولوا مستورد من بره. لا، كل حاجة موجودة عندنا يا جماعة، كل حاجة موجودة الحمد لله في مصر. انت تقدري تجيبيه وتجففي العنب وتعمليه زبيب وتعديه من السنة للسنة. وانا بعمل كده بصراحة، ما بشتريش زبيب خالص لأي حاجة. انا بجيب العنب سواء صغير او كبير، احمر او اصفر، وبعمله زبيب كده بيفضل معايا من السنة للسنة. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش الشير واللايك والكومنتات الجميلة اللي بتسعدني، ودمتم دايما يا رب بألف خير.